السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأحوالكم طيبة. ومرحبا بكم في قناتكم كويزين سارة مع وصفة جديدة وفيديو جديد. اقتراح اليوم هو كيكة البرتقال اللي كيعشقها الكبير والصغير. كيكة بمذاق متميز وبإضافة جديدة كتعطيها واحد النكهة مركزة ديال البرتقال، كتجي طالعة وإسفنجية. تبعوا معايا غير المراحل والنصائح اللي غنعطيكم في هذا الفيديو، وان شاء الله غادي تنجح معكم بكل سهوله. فما نطولش عليكم وندوزو مباشره للمقادير وطريقه التحضير. وبسم الله على بركه الله. في خلاط كهربائي كنوضع 4 حبات من البيض بالحجم الكبير وبحراره المطبخ. كنضيف عليهم كأس من السكر سنيده تقريبا 125 غرام، وكنضيف كيس من السكر فاني 7 غرام، وكنطحن جميع المكونات حتى كينسجم السكر مع البيض. كنفرغ الخليط في واحد البول، وكنضيف كأس إلا ربع من الزيت النباتية ما يعادل 125 ملي. كنضيف قشور برتقالة، وكنضيف كأس من عصير البرتقال ما يعادل 150 ملي، وكنبدا نخلط هكا غير بالطراب اليدوي حتى كينسجموا ليا جميع المكونات. من بعد كنبدا نضيف النواشف اللي ضروري ندوزوهم هكا في واحد الصفايه او في واحد الغربال باش نحصلوا على نتيجه مزيانه. فكنضيف الكأس الاول من الدقيق ما يعادل 100 غرام، ثم كنضيف عليه الكأس الثاني، وكنبدا نخلط وانا كنشوف واش هاد الكميه ديال الدقيق غادي تشرب ليا السوائل بسرعه ولا غيخصني نزيد كميه اخرى. فالكميه ديال الدقيق دائما كتبقى على حسب النوعيه ديالو. هنا العجينه مازال خفيفه بزاف، فكنضيف ليها الكأس الثالث من الدقيق، وكنضيف عليه الكأس الرابع اللي تقريبا كما سبق وقلت لكم هي 100 غرام، وكنبدا نخلط جيدا. من بعد كنضيف 2 اكياس من خميره الحلويات ما يعادل 16 غرام، وكنحاول نخلطهم بسرعه لان الا ضفنا الخميره الكيماويه وكثرنا من الخلط فكتفقد الفعاليه ديالها، وهذا اللي كيخلي الكيكه ديالنا تهبط. بالنسبه لكميه الدقيق فانا استعملت 4 كؤوس بقياس 400 غرام. ممكن نتوما تحتاجوا اكثر من هذه الكميه او اقل منها. وغنضيف علبه من بيرلي بنكهه البرتقال، وهذه هي الاضافه اللي غتزيد تنسم لينا الكيكه وغتخليها تجي معلكه وهشيشه. فانا كنخليه حتى الاخير هكا باش تبقى النكهه ديالو باينه. كنضيف عليه نصف ملعقه صغيره من الخل، وهذا ايضا سر من الاسرار اللي كيخلي الكيكه تجي طالعه وخفيفه وكيحيد ريحه السفوره ديال البيض. ودغيا دغيا كندخلهم وسط العجين باش ما تفسدش ليا الخميره. وهنا كنفرغ العجين في واحد المول اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق من قبل. وكنبدا هكا نضرب هذاك المول مع سطح العمل باش نخرج فقاعات الهواء من وسط العجين.
من بعد كندوز باش نحضر الصلصه اللي غنزين بها الكيكه، واللي غنحتاج فيها كأس من عصير البرتقال، ما يعادل 150 ملي، قشور برتقاله، حاولوا ما تحكوش القشره البيضاء باش الصلصه ما تكونش مره. من بعد كنضيف لها ملعقه كبيره من السكر سنيده، وكنضيف ملعقه كبيره من النشا. كنخلط جميع المكونات مزيان وكنخليهم فوق نار مهيله حتى كيذوب ليا السكر وكتعقد ليا الصلصه. من بعد ما زولتها من فوق النار كنضيف ليها 2 قطع من الشوكولاته البيضاء وكنذوبهم وسط الصلصه وهي سخونه. ممكن تستغناو على هذه الاضافه وتكتفيو بالصلصه كما هي. وهنا من بعد ما خرجت الكيكه من الفرن وخليتها حتى بردات مزيان، كنقلبها في صحن التقديم. هنا كنوريكم الشكل ديالها كيفاش جا. وكنزينها بالصلصه اللي وجدت من قبل واللي خليتها حتى بردات مزيان. هنا كتشوفوا كيفاش الصلصه جات عاقده بحال المربى. وهنا قطعتها معكم باش تشوفوها من الوسط، فراه جات ما شاء الله هشيشه بزاف وكتقسم غير بوحدها في اليد. وهذوك الحبيبات السوداء اللي كتبان لكم وسط الكيكه فراهم غير قطع ديال الشوكولاته اللي كيكونوا وسط الياغورت بيرلي، حتى هما كيعطيو واحد المنظر زوين وواحد المذاق زوين في الكيكه. وهنا زدت زينتها وحكيت فوق منها القليل من الشوكولاته البيضاء. ممكن تزينوها بالقليل من جوز الهند او رقائق اللوز او كاوكاو محمر ومهرمش او قطع من البرتقال اللي كيكونوا معسلين، او تزيدوا اللي بغيتوه. فالتزيين كما قلت لكم كيبقى مجرد اذواق. وهذا هو الشكل ديالها النهائي. كنظن الصوره كتوضح لكم كل شيء، فجربوها بهذه الطريقه وان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا باللايكات وبالبارطاج واشتركوا في القناه الا كانت هذه اول مره كتدخلوا عندي، فمازال ان شاء الله غنزل لكم وصفات جديده ومميزه. وكنقول لكم مع السلامه والى وصفه اخرى باذن الله.